موضوع الحجاب هو عقدة بالنسبة لهم، ويحاولون محاربته بأي طريقة كانت. إذن أيها الفتيات وأيها الشابات وأيها المراهقات، خاصكم توعاو وتفهموا وتعرفوا بهذه القضية. داك الانستغرام وداك التيك توك راه ما جاوش وداروه لكم غير هكذاك، وما جاوش وسهلوه لكم غير هكذاك، وداك ما جاوش وداروه لكم غير هكذاك، راه سهلوه لكم غير باش يخرمزوا لكم دماغكم ويمحيو لكم ديك الفكرة ديال الحجاب من دماغكم. وعاو مزيان بهاد القضية اللي تنقولوا لكم، والآباء خاصهم يوعاو مزيان بهاد الهضرة اللي تنقول لكم، والفاهم يفهم. بالفيديو سياسي فرنسي يطلب من امرأة محجبة خلع حجابها أمام الملأ، وابنها يشعر بالخوف. فلنشاهد التفاصيل. عاد موضوع الحجاب، حجاب المرأة المسلمة، للظهور من جديد إلى تصدر النقاش في فرنسا، حيث حاول جوليان أودول رئيس مجموعة RN طرد امرأة فرنسية ترتدي الحجاب من المجلس الجهوي لبورغون فرنش يومه الجمعة الماضي. وعارض مجموعة من الفرنسيين تصرف السياسي المذكور، وأعلنوا تضامنهم مع المرأة المحجبة، وذلك عبر مواقع التواصل الاجتماعي. وبينما كان يحاول السياسي جوليان أودول طرد السيدة المحجبة من الجلسة، كانت على رأس المتضامنين معها ماري جويت دوفاي التي كانت تترأس الجلسة التي وقعت فيها الحادثة، والتي لم تلبي طلب جوليان أودول الرامي إلى طرد المرأة المحجبة التي كانت في زيارة رفقة طفلها خلال رحلة مدرسية للتعرف على المجلس الجهوي المذكور. وعلل رئيس المجلس RN أنه طلب من المرأة المحجبة خلع حجابها لأنها داخل مؤسسة ديمقراطية بحسب تعبيره، الطلب الذي رفضته رئيسة الجلسة بحجة أن قانون المجلس الداخلي لا ينص على عدم ارتداء الحجاب، ما أثار غضب جوليان أودول الذي فقد أعصابه وبدأ بإهانة المرأة المحجبة، ما عجل في مغادرته القاعة رفقة مجموعة من المنتخبين. الماء والشطة حتى القاع البحر، وناريكم كنت تماه يا ناري. وحسب وسائل إعلام فرنسية فإن تصرف جوليان أودول خلف هلعا وسط الأطفال، لا سيما الطفل ابن المرأة المحجبة الذي أهينت أمه أمامه. كما عبر فرنسيون عن استيائهم الشديد من هذه الحادثة التي بحسبهم تغذي الكراهية في مجتمعهم. فلنشاهد الفيديو. Madame la Présidente, je vais vous demander, s'il vous plaît, au nom de nos principes laïques, de bien vouloir demander à l'accompagnatrice qui vient de rentrer dans cette salle de bien vouloir retirer son voile islamique, s'il vous plaît. Voilà. Nous sommes dans un bâtiment public, nous sommes dans une enceinte démocratique. Madame a tout le loisir de garder son voile chez elle, dans la rue, mais pas ici, pas aujourd'hui. Donc s'il vous plaît, au nom de nos principes républicains, au nom de toutes les femmes qui luttent dans le monde pour justement s'extirper de la dictature islamique, je vous demande de bien vouloir demander à cette personne de retirer son voile. C'est la République et c'est la laïcité. Madame a tout le loisir et la liberté de garder son voile en dehors et dans la rue, chez elle, mais pas ici. C'est la loi de la République. C'est la loi de la République. C'est la loi de la République. Pas de signe ostentatoire. Pas de signe ostentatoire. Bon, ça y est, vous êtes calmés?
Si cette personne ne sort pas de la pièce, nous ne participerons pas à la suite de cette séance. C'est pas un problème. Oh putain, on a le don de se foutre des problèmes. Oh mais franchement là, il devrait quand même plus regarder. La loi interdit les signes de discrimination dans le milieu scolaire. Elle n'interdit pas les signes de distinction dans la sphère publique, dans l'espace public. Donc la loi n'interdit pas. D'autre part, notre règlement intérieur, il dit que nous pouvons interdire l'accès à une personne dont le comportement est susceptible de troubler le déroulement de la séance. Son comportement n'était pas susceptible de troubler le comportement de la séance si nous n'avions pas eu effectivement la posture des élus du Rassemblement national. Donc il n'y a aucune raison que cette personne sorte. Aucune raison. C'est lamentable parce que c'est une façon quand même de creuser les failles, d'attiser la haine et d'attiser la malveillance entre nous. Hein. C'est vraiment désolant. هذا خوتي من جهة ومن جهة أخرى. شوفوا الكراهية فين كتوصل، شوفوا الحقد فين كيوصل. هاد السيد كون ما كانوش الكاميرات كيسجلوا، كون شد هاد السيدة وحيد ليها الحجاب بالسيف منها، كون ما كانوش الشهود كيشهدوا، كون شدها سلخها وحيد ليها داك الحجاب بالزز منها. كيكرهوا الدين لواحد الدرجة كبيرة جدا، كيكرهوا المحجبات المسلمات لواحد الدرجة ما كتوصفش. هذا جوليان أودول ما راعاش لهاد الأم وما راعاش للطفل ديالها اللي حداها، اللي كيشوف الأم ديالو كتهان قدام الناس، كيبكي مسكين، كيبكي وخايف على الأم ديالو، كيصحاب ليه أن الأم ديالو غتمشي مسكينة للحبس لأنها كتلبس الحجاب. الابن مسكين غادي يتعقد من بعد، غيولي يقول لمو عافاك ماما ما تبقايش تلبسي الحجاب في الشارع لانه غيولي يخاف على ماماه. هاد جوليان أودول عقد هذاك الولد الطفل مسكين. هذا الطفل كيشوف الام ديالو تهانت قدام الملأ، نزلوا عليها مجموعه ديال الاهانات وهي مسكينه بقات غير كتشوف، ما قداتش انها تدافع على نفسها. منتهى الحقد والعنصريه. ولكن اخوتي سوف يموتون بغيظهم. ما حدهم هما كيحاربوا الاسلام، والاسلام كيزيد يزدهر وكيزيد يكبر وكيزيد ينتشر بفضل القدرة الإلهية. بغيت غير نعرف أين هي الديمقراطية التي يتكلم عنها هذا المتخلف. واش الديمقراطية هي أنك تمنع واحد الإنسانة أنها تختار الديانة اللي هي كترتاح فيها، الديانة اللي هي مناسبة لها؟ كون مثلا دخل واحد الشخص بودي لابس واحد الإزار برتقالي وعامل واحد النقطة هنايا في الجبهة ديالو، واش في نظركم غادي يقول ليه سير انت خرج؟ راه المجلس ديالنا من الديمقراطية راه كيمنع انه يدخل هاد الاشخاص اللي كيلبسوا هاد الازارات برتقاليين، بحال كيما كيمنع لبس الحجاب داخل هاد المجلس، لانه من الديمقراطية ممنوع على هاد الناس هادو يدخلوا هنايا. واش في نظركم غادي يجري عليه؟ لان هذا الشيء مخالف للقانون ديال المجلس. والله ما غيهضر معاه، بل بالعكس غادي يعجبو الحال، لانه عارف انه على ضلال، لانه عارف بان هذاك الشخص غادي في الغلط، ولان هذيك السيده انسانه مسلمه محجبه مستقيمه طاهره عارفها على صواب، غاده في الطريق الصحيح. حاسدها ما بغاهاش يشوفها في صورة أحسن منه هو، لذلك أهانها وحاول أنه ينقص منها ويهينها قدام الناس وحاول أنه يطردها. هذا الهجوم الذي يتعرض إليه اليوم الإسلام والمسلمون والمسلمة بالخصوص، لأنها هي أساس المجتمع. المرأة هي أساس المجتمع. إذا صلحت المرأة
صلح المجتمع، وإذا فسدت المرأة فسد المجتمع. المرأة هي المدرسة ديال المجتمع. وعاون الناس بهذه الكلمة، فكروا مزيان في هذه الكلمة. إلا هما كيهاجموا المرأة وكيهاجموا الإسلام فإنما هو حسدا منهم. ما كرهوش أنهم يخرجونا عن ديننا، ما كرهوش أنهم يخرجونا عن ديننا الحنيف، ولكن هيهات ثم هيهات، إننا إن شاء الله لغالبون. ممكن أنك تدخل المسيحية وتخرج منها، ولكن إلا دخلتي الإسلام مستحيل أنك تخرج منه، لأنك إلا دخلتي المسيحية غادي تلقى فجوات، غادي تلقى أغلاط، غادي تشك في بزاف ديال الأمور. ولكن منين تدخل الإسلام غادي تقتنع بزاف ديال الأشياء. مستحيل أن عقلك ما غاديش يقتنع بالإسلام. إيوا كونوا رجال وكونوا عيالات وتصداو الهجمات ديالهم وما تخليوهمش يضحكوا عليكم. راني دائما كنقولها وكنعاودها لكم في كل الفيديوهات ديالي. نحن في أواخر الزمان والإسلام يتعرض لمؤامرة كبيرة، لذلك ردوا البال وزيدوا ردوا البال، ما تستسلموش وما تخليوش الريح اللي جات تديكم. وحاجة أخرى بغيت نقولها لكم، ياك الغرب تيقيلوا يقولوا حنا بلدان الحريات، حرية التعبير وحرية التفكير وحرية اختيار الديانات، وحتى في الزواج يتزوجون بمن شاءوا، حتى برج إيفل يتزوجون به النساء، وحتى الوسائد يتزوجون بها الرجال. سيروا دخلوا لهاد الفيديوهات وشوفوا بمن تيتزوجوا. ما تنكذبش. بغيتو نحط لكم شي حلقة بحال هادي نحطها لكم، مرحبا وسهلا. كما قلت لكم، ياك هما عندهم الحرية الشخصية جاو حتى للإسلام وعكسوا فيه. لا ما تصليوش في المساجد، لا ما تلبسوش الحجاب، لا ما تلبسش المرأة الحجاب في العمل، لا ما تلبسش المرأة البوركيني في البحر. وفين هي حرية المرأة؟ وحتى البحر المرأة ما تعومش فيه بالبوركيني، فين هي الحرية؟ لا قال لك الا بغيتي تعومي في البحر لبسي دو بياس، ما بغيتيش تلبسي دو بياس سيري في حالك، يا اما تلبسي دو بياس نشوفوك لابسه دو بياس، ولا ما تعوميش في البحر سيري لدارك. اذا فين هي الحرية الشخصية هنا؟ هذا سميتو الحماق وخرجان العقل. الحرية هنا تبخرت، تيجيو حتى الإسلام تتبخر فيه الحرية. يجب أن نقتنع بواحد الشيء، الحجاب أي حجاب المرأة هي نقطة سوداء بالنسبة للغرب. موضوع الحجاب هو عقدة بالنسبة لهم، ويحاولون محاربته بأي طريقة كانت. إذن أيها الفتيات وأيها الشابات وأيها المراهقات، خاصكم توعاو وتفهموا وتعرفوا بهذه القضية. داك الانستغرام وداك التيك توك راه ما جاوش يداروه لكم غير هكذاك، وما جاوش وسهلوه لكم غير هكذاك، وداك ما جاوش يداروه لكم غير هكذاك، راه سهلوه لكم غير باش يخرمزوا لكم دماغكم ويمحيو لكم ديك الفكرة ديال الحجاب من دماغكم. وعاو مزيان بهاد القضية اللي تنقولوا لكم، والآباء خاصهم يوعاو مزيان بهاد الهضرة اللي تنقول لكم، والفاهم يفهم واللي بغى يبارطاجي بارطاجي. وانا تنقولها وتنعاودها، انا عندي قناة وحدة وما عنديش لا انستغرام وما عنديش لا تيك توك وما عنديش الفيسبوك، لان هاد ثلاثة د الحوايج لا احبهم واكرههم كرها جما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.